طبعا البارحة كان عرس جيهان هاشم اللي كلها حكت بيه، وكلها حكت بالتصاميم والبدلة الحلوة والقاعة الجميلة والتحفيات، عبالك طالعة من عالم ديزني، والكيكة اللي هواية قالوا انه حقيقية ومو حقيقية وتقسم الآراء، وبس كل هذا انه هي قالت أنا كلش فرحانة وسعيدة وحققوا حلمي، وتقول حتى أني الافتتاحية مالتي سويتها على موسيقى حديقة البعجة، مدري شنو هذا الفيلم كرتون، بصراحة أنا ما شايفته بس هي قالت هيك عليه وبس والله. هسه نجي شنو على فقرة الهدايا. هلا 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 هلا، جيناك بهاية ها ها، الحجاية ها ها ها. شكرا لعائلة شنت صبايا، وشكرا لسيروان صبايا على الهدايا الحلوة الألماس. شكرا جزيلا عقيل، شكرا بدور، شكرا نصلي حياتي، شكرا فرح، شكرا للكل، طبعا شكرا نجوان حياتي، thank you so much. طبعا هواية هدايا من هواية ناس جتني بس مخربطوا، بس اللي دا اعزلهن لان شفتهن البقية ام اخذتهن وياها، فغير مرة هم راح انشر واشكرهم. شكرا كلكم، ما قصرتوا بحقي. هل انتم جاهزين؟ شوفوا الجمال، اللؤلؤ والألماس اجتمعوا من تصميم عبد الله سكجها، صممه خاص إلي. شكرا عبد الله، كلش حلو يجنن، اللؤلؤ كلش طبيعي وحلو. حبيت الألماس وتفاصيله واللمعة اللي بيه، كلش حلو. thank you عبد الله. وهاي الهدية اللي هي الشمس اللي هي أني طبعا. thank you عبد الله، تجنن، شكرا إلك. شوفوا انتوا بس شوفوا ال package، شوفوا العلبة من جوا كلها نجوم وكواكب، شلون تلمع، شلون حلوات. خل اشوفكم القلادة هاي شكد حلوة وثقيلة. ميرسي لك عبد الله، شكرا. مجموعة السولوتير ولا أحلى من عدها، دخل الألوان كلها ودخل الكواكب كلها بهاي المجموعة، لأن بصراحة احنا هم بنات نحب نلبس هيك شغلات، لأن ملينا هواية من الذهب اللي يكون دائما صافي. okay الذهب الصافي حلو بالمناسبات، ما أنكر هذا الشيء بعض المناسبات، بس بالطلعات والأيام والحفلات هماتين واحدة لازم تلبس هيك شغلات cute. شوفوا الألوان انتم، بس شوفوا المينا والشغل وكله شغلات حلوة. التراج اللي هي كلش كلش جذبتني، شوفوا شلونها تتفسخ هيك شكل، وهاي القطعة الثانية مالتها بحيث بعدين من تنجمع يصير هذا شكلها. شوفوا الكرة الأرضية تكون هي بالأذن وهذه جاية من ورا الكواكب. على هاي الهدية اللي تجنن، شنو الذوق، شنو هالرقي، شكرا حياتي. ألف عافية، ألف عافية. شوفوا هذا الورد الحلو منو جابه؟ من البارحة ملح حقج العرسي، وانا علمك بالطلعة. هاي ام كلبدون الحب جابت لي ورد وجتي البارحة ما لحقوا خطية يجون من وقت للعرس. بعد التصوير، بعد التصوير انا علمك، لا دا اصور نفسي، ما دا اصورك، انا علمك ورا التصوير. ما لحقوا يجون عرسي بس اجوا اليوم، شفتهم اهم شيء.